لا قوله زور بسيط آيات كلها ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو لا وبسيشة الحق حسن البصري وي عفو فضل توي شيخ لا ده فضل ولي ده حاجة أستيق وفضل وركه أواجب دي بطولة وركه تظهر بسيشة وبه صراحة ذلك الرياض صراحة نشوط عليه مثال صلاة نقاط الله أن يزيد الأنصاري عن أبي مسعود الأنصاري رضي الله تعالى عنه وقال عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الذي همزة مقدرة الآن قال إذا أنت قمت من رمى قال على أن يوريك انتباه وبه صراحة بعد خلق كل بچو خذ لنا ورکه باخرات النبي سپیرا خو فرض نو کې نبی ورکه صراحة الزمان قال بلال عياض عن هريرة رضي الله تعالى عنه وعن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وبه صراحة الزمان وقد تعالى الله عن سوء الزيت عن البيت عن هريرة رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم على الأمر في أول المسلمين كالمشاهد في سبيل الله وإقام الليل وإصلاح النهار وبه صراحة الزمان بالسبيل صلاة تسبيح أصحاب إبراهيم على الإسلام أصحاب رضي الله تعالى عنهم قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يعود وانا ولد مكة فقل لما يؤتي بما يؤتي قال لا قلت فشكرا قال لا قلت فقلت قال رسولك وقلت يشبه الإجابة إن تدعوا وأن تتكلم يا أهل إن تدعوا قال إن تتكلم الناس بيدي قال تتكلم حتى يكمل قوما فيه فإذا وعلى الله يرضى بينهم بكلمات ويجاو إلى قوله فأولينا من الأعلام والعيال وفينا حدثنا من المحدث عن أبي بكر عن أبي بكر عن حدثنا أبو هريرة رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم على كلام وليس هم په مال د سره ډيري خلکو لا بیا ورکوا چې دا د کې په جهد المقدر تیر شوی اې کې اخلاص ډيري دا ډیر ورته ها وعدا بما تعود مناسبت دبا چې د چا مشقت برداشت کې ها چې بچا ته ځان ولې خلک به یا وډوړه راکې مثلا اب وډوړه راکا اته وسامي کار نه واخلا زه به اته وډوړه راکا الا چاته پرې خاوته جوړه نه راکې يا أبا هريرة سمعت هذا من رسول الله قال لا الرسل تقول المرأة وابدأ بما تعول نفسر من كيس أبي هريرة كيس دماني دي وخيار صوب وعيغم تبوي أو بطوي تبوي هذا أبو هريرة ده بطوي ندي سمعت هذا ما موقوف روايات دي موقوف دي ومن يقال الحمد لله والحمد لله الرحمن الرحيم المثال عن الشاهد عن المسيب عن هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان سبب بمكان عذاب إلى الله بما تقول لا شيء غريب جدا جهد المقل زي شيء كان بعض الناس المرسال على وكيف تنقل أو لا ممنون لي اليوم كان نفقه قد إلى مخلي وكيف جمعك ولا سواء ومن قال حدثنا محمد سلام وكنا عن هريرة قال علي عن قال في سبيل ما حدثنا بالرجل كذلك يسمع يعني مدرسة يا أبا سنتي قال ما مر بعد أن تجلس ونكف حديث حدثنا والشام الشيخ الكوفي وعمر بن شام عمر رضي الله عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال يجوع على من النبي ويأتي جانب كل سنتي وبما حدثنا شهيد بن عمر قال حدثنا ليس قال حدثنا وقيل عن الشهاب قال الله فأخذ من حدثنا وكان مكتوب بين مسلم وسعيد بن من حديث مثلا حتى دخل على مالك من حدثنا كتاب وقال مالك بن سلام هذا أصل عن عمر إذا كان حد ينظر مقام علم وقال عبد الرحمن والزبير وقال داود الحديث شبه كان عمر بن الأمان قال له سلام وجلسوا ثم النبي ينظر قليلا فقال يعني عظام قال عمر بن الأمان ورمى الأسد وجلسنا سلاما كان من المسلمين بالبيت وبين هذا فقال قال نقل عثمان وقول أهل المؤمنين يجب وعليها هذا من الآخر فقال وليس يجب يؤتي له سواء والأمر تعالى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أنه فذاك خلق في رسول الله صلى الله عليه وسلم نفسه قال نحن قال ذلك فقال الله على علي وعقاب قال من يقول الله تعالى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ذلك قال ذلك قال أمره فإن يحدث عن هذا الأمر أن الله قد كان رسوله صلى الله عليه وسلم في هذا الباب لشيء له يؤتي هذا غيره قال لما قال الله على رسوله منه وما أعطيك أوصلت وما قال الله من وما أوجد عليه خير ولا كان لكن لا يملك الله إن شاء الله على كل شيء قدير فكان هذه الناس من رسول الله صلى الله عليه وسلم والله ما اختارها سنه لا تقرأها عليكم لقد أخذتم وبركاتكم حتى فكان هذا قال فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى الناس وسنة من هذا
هذا مالك يأخذ ما رجع ويشهد وما جعل الله عن ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم حياته واشرك بالله حتى أن ذلك قال عن قال يعيب عقبا المناسبة تبع تغيير وعايز نفقة يبيع ولا بيع وكان نفقة ولا والسلام. قال أنا محمد صلى الله عليه وسلم قال وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم فقد نهى أبو بكر عن ذكر ما الذي به رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن حين البابا عليه وعمر رضوان عن أبا كذا والله يعلم أن الخلق فيها قال الله راشد كان من حدث وتوكل أبا بكر فقلت أنا ولي رسول الله صلى الله عليه وسلم بكفره فقد أخذ بنا ورجع بنا على رسول الله صلى الله عليه وسلم في إيمان وكان واحد وعظم بالله كيف ينتقل من السلوك من أخيك وإن هذا يجب من السلوك إلى من أبيها نقول الشيء ما دفعه إليكم على أن عليكم على الله الكتاب ولا على أن ما عمل به رسول الله صلى الله عليه وسلم فبما عمل بها بيتها بكر وبما عمل بيتها ودوليها وإذا أراد كلمان بها فقلت ما إذا عقل فاها بين ذلك فتفاق إليكم وبذلك أنتم الله أتفاق إليهما لذلك قال أفتلتمسان مني قضاء غير ذلك هو الذي بإذنه تقوم السماء والأرض لا أتي فيها قضاء غير ذلك حتى تقوم الساعة فإن وجدتما أنا ما لرا كيف إني ذكر بشمسات والدور نظيم كذا رقب بين بيت المال يخرجه باب قولي والوالدات يوبين أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة إلى سمع جنيه نور بكير شبه في مولد الله الإمام شيخ بن السمرة دولا أي موسى يأتي ندخل مذكر إنفاق فخاون واجب لي تكبتي ولا كيا ولا كيا إلى قولي بزيد وحنو بسار ثلاث شهر وقالين تعالى ومتطوع له أخرى تعاصر كبير هي رتاخذ نشي والكل فيه يادا تبتي تضرر رسيته ينفق ذو ساعة من ساعته أغا إلهي موردا يعني إخبر مورده ذو ساعة من ساعته تنجري لقد رفع شريف قولا كان فريقا مجبجي إذا نهى الله أن تضار والدة بولدها بمرتبط ضرر نرسي وذلك أن تقول والد لست مرضعا أو لا تضار والدة ضرر بنرسي مر ولدتا لا معنى والد وجاز وربنا ورقمانا كذا ولا أفسر لفغير لكن الأمر يخرج النور مرتبط أو أشبق الله فقبل به من غيرها وليس لها أن تأبى بعد أن يوفيها من نفسه إذا حاول ولك وجرت ورقي ما جعل الله وليس للمولود له أن يزار بولده والدته فيمنعها أغبر لا تنكي زرر بدن سيد شو تويتي مور موبت جالي ورقي زرار المور فضر رضي لا يبت جالي ورقي فلا جناح عليهما يسترجع بنفس الوالد والولد بين تكرار التدريكون فلا جناح عليهما بعد أن يكون ذلك عن تراض منهما وتشاور فصاله بصرفه ونفذ من الإجارة عن الله ونفقة الولد أو الضمان كذي كان شابته. ومن بعد حتى المقام كلام عبد الله كلام عزيز عن الشهر كلام يقول عن عائشة رضي الله عنها وعن عائشة في بنت عقبة فقال يا رسول الله إن مسكين رجل مسكين عن عائشة قال لا بالمعروف لكن فتح ورقول شيء غايب ورقول جام. ومن بعد يحيى حدثنا رضي الله عنه عن حمام بن عبد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أحمد من قول زوجها ولك الدلالة بالكل نبي أبنك ها أو قدر حاهم فقول كخدمتك ها أن فاطمة أتت النبي صلى الله عليه وسلم تشكو إليه ما تلقى في يدها من الرقاء فبيكن بيتا ولو بعض ورقاء أنه قد جاءه رقيق غلاما فلم تسابقه منه فاطمة عليه السلام ذكرت عائشة فلما جاء أخبرت عائشة فقال فجاءنا وقد أخذنا مزاجنا وذهبنا نقول فقال على مكانكم فجاء فقعد بيني وبينها حتى وجدت بر قدمي إلى بطني فقال ألا كلكم على خير مما سألتما إذا أخذتما مزاجعكما أو أويتما إلى فراشكما وسبحا 33 واحمدا 33 وكبرا 34 فهو خير لكما من قالب ونحن أن يوفيك لك ورك خدمتكم من شنطاو فاطمه شابته بابا قال المرء يومه قال حسنا يجوز حسنا بجان قال حسنا عبد الله بن ابي بكر سمع جابر رضي الله عنه قال سمع عبد الرحمن بن ابي حسن علي بن ابي طالب عن فاطمه رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال فقال له اخبر فيما وكان منه
لكن الله عن منام الصلاة والركعتين وتحميد الله على والثلاثين وتكبير الله على والثلاثين مقال الجامع تعالى والثلاثين ما درج الله أو خير بعض ثابتها أنا واسع أصح جنب علي معاوية أم فريخين دي شابا أو خدام خدمة تعليم أم تنازع خدمة في باتينغن وفريخين حدثنا محمد بن عمرو قال حدثنا شعبة عن حكم بن عتبة وسيدنا عن إبراهيم عن الأسود عن يزيد بن رضي الله عنه وكان النبي صلى الله عليه وسلم في بيت كان رسول الله بدل وين خلك أغلى كي كان أو كنا ببيعه جام خدمة في مهنة يا مهنة الخدمة إذا سمع الأذان خرج داخلت خبري كم صليت كور كارتي خلق بدادا لكن زامنا بلا نه حضور پاک کړي دي سنت په خیال کوا او دا څه بده خبره خو نه خدای ته خدمت کې څه وته مدد کې څه بده خبره اور پسې شاه باران دلان چې دروازه په لمر کې تاسو ولې دې پاره کې اول علی معروف او دې باران حضرت محمود بن مسلم علیه نبی عائشہ قالت ابي عائشہ رضی الله عنها عند التوبه قال يا رسول الله ان ابا سفيان رجل شحيح بخيل ليس يعطيني ما يكفيني ولدي الا ما اخذت منه ولا يعلم قال خذي ما يكفيك ولد اخذت في فرض لما قال عليه باب حفظ المرء زوجها في ذات يده ذات محمد والنفقه عليه بيجي إذا خاون خيار ساتي ونفقه فخاون دا وبه قال حدثنا علي بن عبد الله من مديني قال حدثنا سفيان قال حدثنا ابن طاووس عن أبيه وأبو الزناد تعاطف دفاع ابن طاووس باندې عن الأعرج أغلب لا نقل كي إذا أعرجنا دوار نقل كي ده أبو هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال خير النساء ركبنا الإبل ترسي بدخاء عرب وقد يكتر فوقان الصدقين عرب وقرق بهترين خذ نقاء وقريش وقال الآخر صالح ونساء قريش أحناه لا أشفق لي بنسبة الجنس نخذ فبجي في استغره أو أرعاه للحفاظة قول كده بنسبة الجنس نخذ على زوجة في ذاته إذا دائم تطبقت في توجه نسبة يخاون رمال خيال ساتل فبجو شرقات اکثر جګړې دي نه جوړيږي په پرما وی ته ابن عباس النبي صلى الله عليه وسلم باب صفه المرأة بالمعروف شابه او یہ بات ہے کہ من هذا ما شاء الله تعالى ابو بکر بن مسعود رضي الله عنه رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم فلبث عليه الله ما شاء الله من النساء بعض الناس يزوج ولد يريد ان لبس بمناسبة يوم أمر المسجد عن أنجاب بن عبد الله رضي الله عنه قال وذكر شرط ذراوي ترشي بده فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا كان محمد قال ذكر أو سيدا فبرئ قال هل أجل رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خاون ترى خاون دفع فبچو کې دلته کې ولادت نه خوين دي لیکن بچوں کی موثر خدمت کولی شي شبا دې خدي پر کټی شو ها فقط من عبد الله رضي الله عنه ومن كان عن الإمام البخاري عون المرأة زوجها في ولده روى في إخوته يرونه على جهازك إخوته ولد بقياس كيها قال النبي صلى الله عليه وسلم فقال على قال وقام على علي رضي الله عنه قال شاهد الثلاثه قال النبي وقال قال النبي صلى الله عليه وسلم هغه ځانګړي ته و چې د کجورو د پاڼو نه جوړ شي د چاري اوسم د کجورو په علاقو کې د کجورو د پاڼو تیلې کجوري پکې چې د کجورو پاڼو نه لاسي کوټه باندې جوړ کړي عرب وته په فتحه ده ها فقط بهذا قال انا من رسول الله صلى الله عليه وسلم غريب دي او دې د کور له سمته ده ما كان الذي على ربنا نعوذ بالله من الشيطان الرجيم انتم اذا حق به ها بعد على الله بالکل خپل مرشو او د امور نه فقط او د خدای نه فقط بچی له دا ورکه څه وته ویل کی په نو مولود له ها نو ولد باندې ما شي دی وارث باندې ها وهذا ما بينه شيء وقدر الله بالکل شابته حاجه اعظم تکلوري وزور دي ورکړي دا بلا د خپل مور لا د اطلاق په مال کې شابته أحد ما أمر لا يقول على وقل على مولانا ويوسف لا يقول لنا هل يقول ويقول العدل وقال على مولانا ما لقيت ببوجنا فقط وتيجن لمناسبة شو مولانا مولا فوارثان من فقط
من أجل فضامن أبو سلمة أن أنفق عليه رسول الله مبارك في حجر وكذا أو مثلا بكذا أبو سلمة تبقى خوضين شم هكذا وهكذا يوخاب القاجدة يبشي إنما هم بلية أنا عملك أجر ما أنفقت عليه تاريخ مورم بخلق كل شيء فقل بشوغان تخاوة ديني وبه قال حدثنا عمرو بن يوسف قال حدثنا سفيان عن شارك عمر عن ابي عائشه رضي الله عنها قال قيل يا رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله شهيد معي على هذا الانام من مال من هذه الوصيه قال قبيل المعروف قال اگرچه نفقه پر مور شو د بچو د خاون په مال کې دا ما تذكرنا بيان إليه وفي كلام بيان بجر كلام عليه السلام عن شارك عن رضي الله عنه على رسول الله صلى الله عليه وسلم قال المتوفى عليه ويقول حتى كان بذره وقال فإن كان بركة بذره وقال صلى وإذا قال المسلم على قائد فلما قال وعليه السمع قال أنا أول من أنفسهم وأن تذكر المؤمنين فبركة عليه وقال وقد زمان فليورثني بعض المراجع المعالية وعليهن وإذا قال أحد عليه في أن يذكر فهذا عليه وقال عن الشارع مراجع مرجعة تبقى وسيدام مولا وسوى مواليات مجازان أخبرنا محمد بن هذا مراجعنا بيني دي بركة شافعي مثل مولا كل شيء لو النبي صلى الله عليه وسلم قال قل يا رسول الله إنك أخذ جنا وجنا قال فإني كذلك بن خدا شاني وما إذا قال المفلية نعمة هي وعمة بيرشيد من نور بلدي أو ذا فهو من شارك لي في الخير هذا ما أقول شيء قال فإن ذلك لا يحل لي فقلت يا رسول الله لك أن تجمع بين الأختين إننا نتحدث أنك تريد أن تنكح الدرة أبو سلمة للستاب في حجرك الفركتين أبنت أم سلمة ما يفهم قال والله لو لم تكن ربيبتي في حجري ما حدث لي ولكنها ابنة أخي من الرضاعة هذا ما أدري زائر ولدا أرضعتني وأبا سلمة سويبة فيرا كردي فلا تعرضنا يا تعرضن علي بناتكن ولا أخواتكن نګورا مناسبت د بعد څه شو دام زماده رشتہ دارانو ده مراجع مرضعه مواليات رشتہ دارانو ته ویل کی خلاص شو او مناسبت د بعد د څه کې شو دوره بنت ام سلمہ کی اشاره چې پلاری مړ دی هغه د نسبت ام سلمہ ته کو پلاری څه دی مړ دا برات استتام شو شیخ عزیز شویبه عاطفه بوله به بس مولانا صلى الله تعالى على خير خلق محمد وآله ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب تو کہتے بعضی بیماران سے اللہ علیہ شفا اور اللہ مظہر مقاصد بلیات و مسائل خدا طالبان معلمان قادر تعطل الاسباب ولا مسائل دورہ بخیر و عافیت اتصال دورہ برحمتك یو کس قولا رجوع اکتے وقضد رجوعنا خبرنی قولا نشکوه مسیح بھی پشاوت سر و سر دا حائل نبی دا نه پرځي ته ما جوړه حائل مایل پکې نشته حائل څه څه ما وایي